السلام عليكم الزلف الاول. اليوم ندير لكم cake au chocolat. على بالكم مع هذا الحجر الصحي رانا la quarantaine كاع ما يخرجوش ما يدخلوش، نفرحوا وليداتنا هكذا كيكة تاع شوكولا، ندير لهم les pizzas هكذا باش c'est-à-dire باش ما يملوش مساكين. هذا نبداو الطريقة ان شاء الله c'est-à-dire يرفع علينا هذا البلا. عندي هنا 3 بيضات، سمحوا لي، عندي 3 بيضات، عندي كاس ماشي معمر بزاف تاع السكر parce que رايحة ندير تويسكو. ندير المقادير و même temps نعاود même temps نهضر. عندي هنا 3 بيضات، كاس ماشي معمر تاع السكر، عندي هنا تاني كاس ماشي معمر تاع الزيت، عندي كاس حليب ندير له تويسكو، غبرة تاع تويسكو نديرها 3 مغارف تاع تويسكو، عندي كاس ونص تاع la levure chimique، وعندي 2 كيسان ونص تاع la farine، عندي 2 مغارف تاع كاكاو. voilà سعر 3 ملالين، سعر الفيرو مليح السكر. هذا هو الله يجيب الخير بلدنا. هكذا كيكة على وقفه ديريها الولاد يشربوا بها قهوة تاع العشية ولا قهوة تاع الصباح ولا comme dessert، تقدري ديري comme dessert. نسيت pardon ما قلت لكمش fromage de régime، وحده فرماج تاع de régime donc نديروها، سمحوا لي. donc عندي 3 بيضات، كاس ماشي معمر تاع السكر، عندي بواطه تاع fromage de régime هكذا. voilà بواطه تاع fromage de régime petit suisse، ولا ديري petit suisse. ندير السكر المقادير ندمجهم مليح. الا حبيتي ديريها بال batteur ديريها بال batteur، انا باليد هكذا باش ما تقولوش ما نقدروش نديروها. عندي هكذا كاس ماشي معمر تاع الزيت، voilà هذا نخليه للحليب. donc ذا يسعى 3 ملالين الفيروريتشو راه مليح السكر. طبوطه كاينه ال fromage le petit suisse، fromage الريجيم مساس سعر الفير وريتشو راه مليح الزيت. ثورا الخدمة تويسكو غاينيا هذا هي تما 3 غنجاوين تويسكو، هذا 2 3 تويسكو هذا هي. بس ما غيفكي هذا ندير له حليب. شوفوا او القطة تاعي راهي في حاله. شو روح هاكي نروح. شوفوا الولاد راهم voilà. شوفوا هاي كاس حليب فيها هاد الغبرات تاع تويسكو نديرها هنا. شوفوا voilà نزيد 2 مغارف تاع كاكاو هكذا. انا هذا الكاكاو تاعي مليح. شوفوا شوفوا ما غاس 3 غنجاوين تويسكو داخل البرايه راني غاس يفكيا رويخ مليح راني غير داخل ال mélange نيا. ومن بعد راني غاس غنجاوين الكاكاو. تخدم الفرينة سير ال vernis كراك ندير السكر commencer ندير الفرينة هذه يكون normalement سين ذوزكين تيملالين. كنت مالات تيرققاني نخدم 4. هذا يول الفير هذا نغوي السيله الحبسة. هاد خدمة على levure. تاع levure ساعة paquet دوزكين. voilà هذا نويسين. voilà هذا نوع في paquet تاع levure. شوفوا paquet paquet ونص تاع خميره. voilà ديرو هكذا نخلطو المقادير. لا رانا في غبينه كي راهم كاع في الدار، قاعدين في الدار، راه يجيب الخير لبلادنا. هذا مكان شوفوا نزيد نص كاس. خي قلت لكم تساوي يول سين دوزكين pardon. voilà هاتاوي. voilà كنتي خدمت قبل السين لازم الحلو كنتي سين كان اني كي زرمت بزاف مازالت توزن راه ممتاز. خدمت قبل السين هذا كي تقوم هذا مكيش على غيا كان الكوشة تحموها قبل هذا الكوماسير. تيمسك داخل المول. كيوري الحالية كان باردون يوري في الحال خمر كان سكر على المول هي دهنه في الزيت، سكر غاس الفرينة نفوكها الفويه تكسى. voilà ثلاثة تكسكرة هاتاهي cake au chocolat pour les enfants. ان شاء الله يعجبكم، ديروه لولادكم. ها راني على وقفه درتو سهل. اللي حابة تزيد له les pépites de chocolat تقدر تزيد les pépites de chocolat داخل. voilà شوفوا voilà انا هكذا نديروه داخل ال four يطيب، ومن بعد نشوفوه في طبق التقديم. الكيك تاعي راه واجد. مثلا كي قلنا لازم سكرات chocolat fondant سفلى. خدموا غزة كثيرين منتوجات روزا كيما درت لكم déjà، هدرت لكم عليه. شوفوا الداخل كيفاش جا روعه. نقسم لكم، ما حبيتش نوسخ روحي بالشوكولا. شوفوا كيفاش جا روعه الداخل، plus بنين. روعه هكذا. شوفوا ان شاء الله يعجبكم. شوفوا الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله. قيمة كوخام، restez chez vous، قعدوا في الدار.